مسألة مترافع عيش أنت تصفر أنا ستايد يقول لنا نعاق قبل أنا ملو علت مع كوري كسب زر كلهم أسبيزا هم بس أنكي يدي بالكس أقوى عدا هاجر أكيبكي عيك تصوعني كما خي ولك أملاقي تحرر ريفل أنت ليس طالب دك نشتري حتى سيطان نجلو نبز ناس كوشو حتى سيطان ويش دريك تكون بس حنتي لو مشو حتى شيء أنا مرعو من دحانجن يتكيس عني تحكي خدمت أبو فويس غير رئيسة اللاقة واتساب كسوم علوا سكياتي تفلت علوا هذا خلى على نحن قرحات يسد اللام وصباح مفاتح ما مقريتها بجبتي مصباح فقري يسدلكني يسدلكني لا تفرحي دي بس فرحي بها نقول حي أخابي إنكم مزارب غيرنا ناتا أتسمت أقول حدار قبراتا